بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقاء قناة بي أم شان، كنرحب بكم مجددا في حلقة جديدة وتمرين جديد. دونك إن شاء الله في هذه الحلقة هذه غادي نخدموا واحد التمرين ديال ترونسفير تيرميك، و اكزاكتومون غادي نشوفوا فيه دونك لا بارتي ديال لي زيشونجور دو شالور. دونك في هذه الحلقة هذه غادي نشوفوا بعض العلاقات اللي كنا شفناهم في الفيديو اللي سبق، واللي شرحت فيه لي تيب ديال لي زيشونجور اللي كاين. دونك قلنا كاين كونتر كورون وكاين كو كورون، وكاين دوطخ تيب اللي ما تكلمناش عليهم. دونك حاولت انني نذكر غير لي تيب اللي هما معروفين بزاف واللي كنتلاقاو فيهم دونك لي زيكزارسيس بزاف. دونك انطلاقا من داك لا فيديو اللي شفناه سابقا، حاولت انني في هذه الحلقه هذه نوجد واحد التمرين بسيط باش الاخوان دونك يشوفوا اون ابليكاسيون دونك على لي زيشونجور، وكيفاش كنديروا نحسبوا سوا دونك لا بويسونس ديال ليشونجور، سوا كيفاش كنحددوا دونك لا تمبيراتور، سوا دونك في على سورتي او بيان على لونطري ديال ليشونجور بالنسبه للفلويد شو ولا الفلويد فروا. دونك كاع هاد لي زيتاب هادو ان شاء الله غادي نشوفوهم في هاد التمرين هذا. دونك كما قلت للاخوان، بالنسبه للشرح او الريزومي ديال الكور ديال لي زيشونجور كنت درتو سابقا، واللي غادي نخليها لكم ان شاء الله في لا ديسكريبسيون، باش الاخوان اللي كانوا مازال ما شافوش هاد الفيديو هذا يرجعوا للفيديو باش ياخذوا فكره على لي تيب ديال لي زيشونجور، ويشوفوا كذلك لي غولاسيون اللي شفناهم سابقا. الوغ قلنا بينما لو فلو échangé entre les deux fluides، دونك كنعرفوا بينما l'échangeur كيكون فيه جوج ديال لي فلويد. دونك لوبجيكتيف ديالنا هو اننا دونك سوا نسخنوا دونك واحد لو فلويد، سوا غادي نبردوا لوتر فلويد. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال l'échangeur، هو لو ترانسفير دو شالور d'un fluide vers un autre. دونك لا بويسونس ديال l'échangeur كتساوي لنا débit ديال الفلويد الاول فوا لا capacité thermique فوا la différence de température ديال sortie et l'entrée. D'accord, égale moins débit ديال الفلويد تاني فوا la capacité thermique فوا la différence de température entre la sortie et l'entrée. متفقين؟ الوغ غادي نتكلم اخواني اخواتي على لو موان اللي عندي هنايا. دونك بالنسبه للفلويد شو، الفلويد شو كتكون عندي لا تمبيراتور ديال لونطري اكبر من لا تمبيراتور دو سورتي، وبالنسبه للفلويد فروا كتكون عندي لا تمبيراتور دو سورتي اكبر من لا تمبيراتور ديال لونطري. دونك هنايا علاش كنخدموا كنديروا لو موان، لان اللي درنا لا ديفيرونس دو تمبيراتور بالنسبه للفلويد شو، قلنا لا تمبيراتور دو سورتي غتكون اصغر من لا تمبيراتور دونطري. دونك الا ما كانش عندي لو موان هنايا، هاد لا كونتيتي غتخرج لي نيجاتيف، وما يمكنليش تخرج لي لا بويسونس نيجاتيف. داكشي علاش كندير دائما دونك لو دي بي فور لا كاباسيتي thermique فور لا ديفيرونس دو تمبيراتور ديال لو فلويد فروا ايغال موان لو دي بي فور لا كاباسيتي thermique فور لا ديفيرونس دو تمبيراتور ديال لو فلويد شو. دونك هذا من ناحيه. من ناحيه اخرى عندنا لا ميثود دو ليكار دو تمبيراتور موين لوغاريتميك، واللي هي لوبجيكتيف ديال لا فيديو ديالنا، واللي كتقول لنا بان لا بويسونس كتساوي لنا لو كوفيسيون ديشونج جلوبال دو ليشونجور اللي كنرمزوا لها بغون تاش فوا لا سورفاس فوا اف اللي هو لو فاكتور دو كوريكسيون فوا دلتا تي ام ان. دونك هذه هي لا ميثود اللي كتسمى لنا لا ميثود دو ليكار دو تمبيراتور موين لوغاريتميك. دونك انطلاقا من هاد لا غولاسيون كنقدروا نحسبوا لا بويسونس ديال ليشونجور. مزيان. دونك بالنسبه لاف اللي قلنا لو فاكتور دو كوريكسيون كنحددوه انطلاقا من لي زاباك واللي غادي نشوفوهم في واحد التمرين باغ لا سويت. بالنسبه للدلتا تي ام ال لا غولاسيون ديالها هي دلتا تي اس موان دلتا تي او ديفيزي على اللوغاريتم نيبيريان ديال دلتا تي اس على دلتا تي او. دونك في هذا ليكزارسيس هذا ان شاء الله غادي نخدموا في لو كا ديال ليشونجور كونتر كورون. ما معنى كونتر كورون كتذكير؟ قلنا كونتر كورون يعني كيكون عندنا لو سونس ديال لي دو فلويد كيكون عندهم لو سونس انفيرس، ما كيكونوش عندنا في نفس لو سونس، يعني لونطري و سورتي ديال شاك فلويد كتكون مبدله.
بالنسبه للكو كورون عندنا لي دو فلويد فخوا اي شو كيتمشاو لنا في نفس لو سونس. كونتر كورون قلنا كيكون لو سونس انفيرس. مزيان. بالنسبه لو فاكتور دو كوريكسيون قلنا اللي غادي نحددوه انطلاقا من لي زاباك اللي غادي نشوفوهم ان شاء الله في ليكزارسيس، واللي كيكون اون فونكسيون دو ار اي دو بي. دونك هاد لي دو بارامتر لا غولاسيون ديالهم كما كتشوفوهم. دونك عندنا لو بي هو لا تمبيراتور ديال الفلويد فخوا في السورتي موان لا تمبيراتور ديال الفلويد فخوا في لونطري على لا تمبيراتور ديال الفلويد شو في لونطري موان لا تمبيراتور ديال الفلويد شو في السورتي. هذا بالنسبه لو بارامتر بي. بالنسبه لو بارامتر ار حتى هو لا ديفيرونس دو تمبيراتور على ديال الفلويد شو على لا ديفيرونس دو تمبيراتور ديال الفلويد فخوا. ولكن اخواني اخواتي الله يجازيكم بخير نحترموا هاد لي سين. دونك ملي كنشوفوا تي اف اس يعني تي فلويد فخوا في لا سورتي، و تي اف او يعني تي فلويد فخوا في لونطري. تي سي او يعني تي فلويد شو سي يعني شو في لونطري او موان تي سي اس يعني شو في لا سورتي. مزيان. ار كتساوي لنا لا تمبيراتور دو فلويد شو في لونطري موان لا تمبيراتور دو فلويد شو في السورتي divisé على la température de fluide froid في l'entrée moins la température de fluide froid في la sortie. مزيان. دونك هاد العلاقات اخواني اخواتي نتمنى انكم تجيبوا ورقه وستيلو وتنوطيوهم، لان في ليكزارسيس غادي نخدموا غير بهاد العلاقات اللي شفناهم في هاد لو رابيل هذا. مزيان. دونك لي نونسي ديال ليكزارسيس كما كتشوفوهم on considère un échangeur de chaleur du type tube calandre. دونك عندنا واحد ليشونجور اللي عطينا كاع لي دوني اللي غادي نحتاجوهم في لو بروبليم ديالنا. دونك عطينا لا تمبيراتور كما كتلاحظوا اخواني اخواتي. الملاحظه الاولى ان هاد ليشونجور كونتر كورون. علاش؟ قلنا لان لو فلويد شو عندنا في هاد لو سونس و لو فلويد فخوا عندنا في لوتر سونس. مزيان. عندنا لا تمبيراتور دو فلويد شو ا لونطري هي 120 دوغري سيلسيوس، و لا تمبيراتور دو فلويد شو في السورتي هي 60 دوغري سيلسيوس. عندنا لا كاباسيتي تيرميك ديال لويل يعني هاد لو فلويد هو لويل هي 2260 جول على الكيلوغرام في الكيلفين، وعطينا لا ماس فوليميك اللي هي 750 كيلوغرام بار متر كوب، وعطينا لو ديبي فوليميك اللي هو 15 متر كوب بار اور. بالنسبه للفلويد فخوا اللي هو لو عطينا لا كاباسيتي thermique ديالو هي 4180 كيلوغرام بار متر كوب. عطينا لا تمبيراتور دونطري هي 20 دوغري سيلسيوس، و لا تمبيراتور دو سورتي هي 50 دوغري سيلسيوس. وكما كنعرفوا لا ماس فوليميك هي 1000 كيلوغرام بار متر كوب. دونك لي دو كيسيون اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليهم ان شاء الله. السؤال الاول كيقول لنا كالكول لو ديبي اون متر كوب بار اور دو فلويد فخوا يعني دو لو. السؤال الثاني calculer le coefficient d'échange global H de l'échangeur pour une surface de 1 mètre carré. مزيان. دونك غير باش ناكد يا اخوانا اخواتي لي سين راهم مهمين بزاف باش ما يتخلطوناش. دونك لي تمبيراتور قلنا لا تمبيراتور تي سي او يعني تي فلويد شو اونتري، تي سي اس فلويد شو سورتي، اف او يعني فخوا اونتري، و اف اس يعني فخوا سورتي. مزيان. دونك غادي نحاولوا نجاوبوا على السؤال الاول على بركه الله. دونك طلبوا منا اننا نخرجوا لو ديبي. دونك كما قلنا في لو رابيل عندنا لا بويسونس ايغال ام بوين يعني لو ديبي فوا لا كاباسيتي تيرميك فوا لا تمبيراتور ديال لو فلويد شو لونطري موان تمبيراتور ديال فلويد شو في سورتي، وقلنا كتساوي لنا موان دونك لو ديبي ديال الفلويد فخوا في الكاباسيتي تيرميك فوا لا ديفيرونس دو تمبيراتور. مزيان. دونك هما في لي دوني عطاونا لو ديبي ديال لو فلويد شو ايغال غادي نرجع لو ديبي ديال لو فلويد شو ايغال 15 متر كوب بار اور. دونك كنلاحظ بان ما رانيش خدام دونك هنايا بالنسبه لو ديبي فوليميك مانيش خدام في لونيتي انترناسيونال، يعني خصني نحول هذا للسكوند يعني خصني نقسم على 3600. مزيان. دونك غادي نحول اول حاجه درت 15 ديفيزي على 3600
égale à 4,167 fois 10 à la puissance moins 3 mètres cubes par seconde. Donc أنا حولت le débit ديالي لمتر كوب par seconde. علاش؟ باش نخرج لا بويسونس ديالي. لأن في لي دوني كنعرف لو ديبي ديال لو فلويد شو وكنعرف لا كاباسيتي تيرميك وكنعرف لا تمبيراتور في لونطري وفي السورتي. وبالنسبه للفلويد فخوا كنعرف لا كاباسيتي تيرميك وكنعرف لا تمبيراتور في لونطري وفي السورتي ديال الفلويد فخوا، ولكن ما كنعرفش لو ديبي اللي هو لوبجيكتيف ديال السؤال الاول. دونك في السؤال الاول طلبوا منا اننا نخرجوا لي ديبي ديال الفلويد فخوا، حنا كنعرفوا لو ديبي ديال الفلويد شو باردون. دونك غادي نخرج لا بويسونس ديالي انطلاقا من هذه العلاقه اللي عندي هنايا، لانني كنعرف كاع هاد لي بارامتر اللي عندي هنايا، وكنجبد كنخرج دونك لا بويسونس، كنعرف لا كاباسيتي تيرميك وكنعرف لي تمبيراتور بزوج ديال الفلويد فخوا، غادي نقدر نخرج لو ديبي ديال الفلويد فخوا. الوغ عندنا لو ديبي قلنا هو 4,167 10 à la puissance moins 3 fois 750. دونك 750 هي لا ماس فوليميك ديال لويل ديال الزيت، يعني ديال لو فلويد شو. علاش؟ لانني غادي نحول، غادي نضرب، لان عندي لو ديبي بالمتر كوب باغ سكوند، خصني نحول باش نردو بالكيلوغرام باغ سكوند. مزيان. دونك تولي عندي لا ماس فوليميك هي قلنا 750 فوا 2260 اللي هي لا كاباسيتي تيرميك ديال لو فلويد شو فوا لا ديفيرونس دو تمبيراتور. عندنا لا تمبيراتور دونطري ديال لو فلويد شو هي 120 ولا تمبيراتور دو سورتي هي 60. دونك غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك. مي غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى 423750 واط. دونك هذه هي لا بويسونس ديال ليشونجور. دونك مادام خرجت لا بويسونس، يعني راني كنعرف لا بويسونس وكنعرف دونك لا كاباسيتي تيرميك و لي تمبيراتور بزوج ديال الفلويد فخوا، غادي نقدر نخرج لو ديبي ديال الفلويد فخوا. دونك عندي لا بويسونس معروفه، عندي لا كاباسيتي تيرميك ديال لو فلويد فخوا اللي هو الماء اللي هي 4180، عندي لا تمبيراتور في السورتي ديال الفلويد فخوا هي 50 ولا تمبيراتور ديال الفلويد فخوا في لونطري هي 20، وبالتالي غادي يخرج لي لو ديبي ايغال 423750 divisé على 4180 fois 50 moins 20 égale 3,37 kg par seconde. ولكن اخوانا اخواتي هما في السؤال طلبوا مني اننا نخرج لو ديبي بالمتر كوب باغ اور. دونك باش نخرج المتر كوب باغ اور غادي نديفيزي على لا ماس فوليوميك. دونك لا ماس فوليوميك ديال الماء هي 1000 كيلوغرام باغ متر كوب، وبالتالي غادي تخرج لي 3,4 10 à la puissance moins 3 متر كوب باغ سكوند. وباش نحول دونك من السكوند للأور غادي نضرب في 3600، بالتالي النتيجة غادي تخرج لي 12,24 متر كوب باغ اور. دونك هذا هو لو ديبي ديال لو فلويد فخوا اللي هو الماء اون متر كوب باغ اور. دونك نتمنى اخواني اخواتي انكم تكونوا فهمتوا دونك هاد لي زيتاب كيفاش انطلاقا من لو ديبي ديال لو فلويد شو نقدروا نخرجوا لا بويسونس، وانطلاقا من لا بويسونس نقدروا نخرجوا لو ديبي ديال لو فلويد فخوا الا كنا كنعرفوا لا كاباسيتي تيرميك وكنا نعرفوا لي تمبيراتور ا لونطري او ا لا سورتي ديال لو فلويد فخوا. بالنسبه للسؤال الثاني اللي طلبوا منا دونك اننا نخرجوا لو كوفيسيون ديشونج جلوبال هاد غران تاش، غادي نخدموا دونك لا ميثود دو ليكار دو تمبيراتور اللي شفناها في لو رابيل. دونك ما تنساوش اخوان اخواتي اننا خدامين في لو كا ديال لان ايشونجور كونتر كورون، لان ملي كيكون عندنا كورون دونك غادي لي غولاسيون ديالنا غادي يتبدلوا، غادي نشوفوهم ان شاء الله لاحقا في فيديو قادم. دونك لي زانكونو ديالي في هاد لا غولاسيون هادي هي اش اللي كنقلب عليها، لا سيرفاس ما غاديش نديها فيها لان عطاونا لا سيرفاس 1 متر كاري راني كنعرفو، يعني خصني نقلب على لو فاكتور دو كوريكسيون ونقلب على دلتا تي ام ال. مزيان، غادي نبداو بلو فاكتور دو كوريكسيون. قلنا لو فاكتور دو كوريكسيون كنخرجوه بلي زاباك، ولي زاباك كيكونوا اون فونكسيون دو ار و دو بي اللي شفنا لي غولاسيون ديالهم في لو رابيل. دونك قلنا ار ايغال تي سي او يعني تي فلويد شو اونتري موا تي فلويد شو سورتي،
على T fluide froid entrée moins T fluide froid sortie. عندي la température ديال le fluide chaud à l'entrée هي 120. La température ديال le fluide chaud في sortie هي 60. La température ديال le fluide froid à l'entrée هي 50. و la température ديال le fluide froid à la sortie هي 20. وبالتالي R غادي تساوي لي 2. بنفس الطريقة P كتساوي لي لا température ديال الفلويد froid في السورتي اللي هي 50 moins لا température ديال الفلويد froid في l'entrée اللي هي 20 divisé على لا température ديال الفلويد chaud à l'entrée اللي هي 120 moins لا température ديال الفلويد froid à l'entrée اللي هي 20 غادي تساوي لي 0.3. دونك اخواني اخواتي الا خرجت ار وخرجت بي غادي نسقط في لي زاباك. دونك كما كتلاحظوا يا اخواني هادو هما لي زاباك ديال لي شونجور واللي من خلالهم كنحددوا لو فاكتور دو كوريكسيون. دونك كما كتلاحظوا في لاكس دي زابسيس عندي بي وفي لاكس دي زوردوني عندي اف. في لاكس دي زوردوني عندي اف وهاد لي زاباك اللي نازلين هكا هما ار. مزيان. دونك خرج لي ار ايغال ا 2. دونك غادي نجي لهنايا لهاد لي زاباك ونشوف فين كاين لا فالور 2. لا فالور 2 هو هاد لاباك اللي عندي هنايا هو هاد. كتلاحظوا بان ما عنده نيميرو 2. مزيان. دونك قلبت على ار غادي نقلب على بي عندي هي 0.3. دونك غادي نشوف راه عندي 0.3 ها هي 0.3 وغادي ندير الاسقاط ديريكتومون على لاباك اللي عنده نيميرو 2 اللي هو هذا. دونك ملي غادي نوصل هنايا غادي نسقط على لاكس دي زوردوني وغادي يعطيني لا فالور ديال لو فاكتور دو كوريكسيون اللي هي 0.92. مزيان. دونك دائما يا اخواني اخواتي ملي كيكون عندي لو كا ديال لا ميثود ديكار دو تمبيراتور في ليتود دان ليشونجور توجور كنبدا بلا فالور ديال ار وديال بي وكنسقطهم على لي زاباك باش نحدد لا فالور ديال لو فاكتور دو كوريكسيون. مزيان. دونك خرجت لو فاكتور دو كوريكسيون غادي يبقى لي نخرج دلتا تي ام ال. دلتا تي ام ال اخواني اخواتي قلنا كتساوي لنا دلتا تي اس موان دلتا تي او على اللوغاريتم نيبيريان ديال دلتا تي اس سور دلتا تي او. دونك دلتا تي اس كتساوي لنا لا تمبيراتور ديال لو فلويد شو في السورتي موان لا تمبيراتور ديال لو فلويد فخوا في لونطري. دونك هي 60 موان 20 ايكالا 40 دوغري سيلسيوس. و دلتا تي او كتساوي لنا لا تمبيراتور ديال لو فلويد شو à l'entrée موان لا تمبيراتور ديال لو فلويد فخوا في السورتي يعني اللي هي 120 موان 50 ايكال 70 دوغري سيلسيوس. مزيان. دونك غادي ندير دلتا تي اس يعني 40 على 70 وندير لوغاريتم نيبيريان باش نخرج هاد لا فالور اللي عندي هنايا. دونك من بعد اون ابليكاسيون نيميريك غادي نخرج ان دلتا تي ام ال ايغال موان 30 ديفيزي على موان 0.559 واللي غيتساوي لنا 53.66 دوغري سيلسيوس. دونك هذه هي لا فالور ديال دلتا تي ام ال. هما قالوا لنا دونك كالكولي لو كوفيسيون ديشونج جلوبال اللي هو غرون تاش بالنسبه لاس ايغال 1 متر كاري. قلنا بينما لا بويسونس كتساوي لنا غرون تاش فوا اس فوا اف فوا دلتا تي ام ال وبالتالي ان اش غادي يساوي لنا لا بويسونس ديفيزي على اس فوا اف فوا دلتا تي ام ال. دونك لا بويسونس ديال لي شونجور حسبناها انطلاقا دونك من السؤال الاول. لا سورفاس عطاونا هو 1 متر كاري. لو كوفيسيون دو كوريكسيون شفناه انطلاقا من لي زاباك قلنا هو 0.92 و دلتا تي ام ال شفنا لا فالور ديالها اللي هي 53.66 دوغري سيلسيوس وبالتالي لو كوفيسيون ديشونج غادي يخرج لنا هو 8583.6 وات بار كيلفين. دونك هذه هي لا فالور ديال لو كوفيسيون ديشونج جلوبال دو ليشونجور. دونك حتى لهنا اخواني اخواتي غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال التمرين ديالنا. نتمنى من صميم القلب ان كاع الاخوان الاخوات يكونوا استفدوا معنا من هذا التمرين هذا. وكما قلت لكم غادي ننزل لكم ان شاء الله الفيديو ديال لو كور ديال لي شونجور ولا لو ريزومي ديال لي شونجور في لا ديسكريبسيون باش كاع الاخوان يعاودوا يرجعوا يشوفوا دونك لي تيب ديال لي شونجور ولي لي ريلاسيون اللي كنخدموا بهم في لوكا ديال لي زيكزارسيس ديال لي شونجور.
كما جرت العاده اخواننا اخواتي، ما تنساوش انكم تتواصلوا معنا دونك عبر صفحتنا على الفيسبوك ولا عبر البريد الالكتروني. الى عجبكم المحتوى ديال القناه ديالنا ما تنساوش انكم تشجعونا بلي لايك. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.